ازيكم يا جماعه، معاكم عابدين. وفي فيديو النهارده هيتكلم عن ازاي نقدر نظبط الاكسترنال مايك اللي معانا على الكاميرا عشان نقدر ناخد احسن كواليتي للصوت اللي احنا بنسجله. المايك اللي معانا النهارده بيكون من ماركة رود اللي هنعمل عليه التسجيل، والكاميرا اللي معانا بتكون من نوع سوني. اوكي، اول حاجه ندخل على منيو. ده بالنسبه للسيت اب اللي هيكون عندي على السوني. باقي الكاميرات هو تقريبا السيت اب بيكون واحد. بندخل على settings. من settings بتنزل فيه اكتر من قائمة هنا فرعية. بندخل اهم حاجة بنتأكد ان audio level display on. اوكي، display on. ترجع تاني على setup الكاميرا نفسه، تنزل تختار ندخل على رقم 8 هنا، ندخل على اوديو ليفل وبنختار الاوديو ريكورد ليفل. المفروض ان الكاميرا العاديه لو هتعمل ريست المفروض ان هو بيبقى جاي على 26. طب بفرض ان انت سجلت على 26 هتلاقي حاجات غريبه. هتلاقي الصوت كانك بالظبط اللي هو قاعد جنب مروحه، جايب لك اللي هو صوت الهواء نفسه. لو في اي حاجه حواليك بيجيب لك كل حاجه. ده بيكون السيت اب بتاع الكاميرا. ما ينفعش تسيبه كده لان ده الاكسترنال مايك اللي عندك بيكون صوته جامد جدا. تمام، فدلوقتي انت بتظبطه. انا من خلال التجارب مع المايك ده شايف ان انت ممكن تظبط من 13 ل 16. من 13 ل 16 الصوت بيبقى كويس وواضح، وما بيكونش فيه اللي هو الايكو جامد، او ما بيكونش فيه ايكو خالص. فالمفروض بتظبط على 16 وتقول له اوكي، وبكده يكون شغال معاك كويس، مفيهوش اي مشكلة. تمام، نقول من تاني برضو الحاجات اللي بتساعد على ان الصوت اللي انت بتسجله يكون كويس. اهم حاجة المايك اللي عندنا ما يكونش بيتحرك، يعني الفوم نفسه يكون راكب كويس في المايك. تمام، لان ده سبب من الاسباب بيخلي الصوت مش كويس. تاني حاجة لما تثبته في الكاميرا ما يكونش بيتحرك. يعني لو شلنا الكابل ده من هنا كده، خلينا نشيله، شايف بيتحرك ازاي؟ فده طبعا وانت ماشي بتسجل مش هيكون ثابت، بتثبته. المفروض ان احنا بنثبته كده، وكده ان شاء الله بتحصلوا على احسن تسجيل صوت للكاميرا بتاعتكم. بالنسبه للاكسترنال مايك اللي بتجيبه وبتركبه للكاميرا، انا كنت فاكر برضو ان المفروض ان احنا بنركبه في الكاميرا ونبدا نسجل وخلاص الدنيا زي الفل، لغايه ما اكتشفت ان بعد ما بخلص تسجيل وباجي اسمع بحس الصوت عالي جدا. فانا فكرت في الوقت ده، انا قلت ايه ده، انا المايك اللي معايا بايظ، المفروض ان انا اروح اغيره. بس لا، هو مش كده الحمد لله. في الاول اللي هو الفوم اللي قدام ده كنت مركبه غلط، كان دايما بيتحرك. تاني حاجة المايك نفسه ما كانش ثابت على الكاميرا، فكل ده كان بيؤدي ان في اصوات غريبة بتطلع في الفيديو. زائد ان الاوديو ليفل عندي كان 26 فكان عالي جدا. فمجرد ما انت بتسجل لو في اي صوت حواليك، اي حاجة حتى لو من بعيد، بتطلع في الكاميرا. فطبعا قعدت اعمل شوية تجارب لغاية ما ظبطت الاوديو ليفل، نزلته جربت من 1 تقريبا لغاية 30. فلقيت الكويس ليا او الكويس مع الكاميرا اللي هي السوني اللي معايا 16. فممكن تجربوا ده في اي كاميرا تاني. لو 16 مثلا كتير او قليل فمش مشكلة، انتوا من هنا تقدر تظبطوها. وبس كده يا جماعة، وكده يكون وصلنا لنهاية حلقتنا النهاردة. يا ريت لو عجبكم الفيديو متنسوش تعملوا لايك، شير، سبسكرايب للقناة، وفعلوا جرس التنبيهات عشان يوصل لكم اشعارات بالحلقات الجديدة. شكرا، سلام.